Enfin فوتت الباك، c'était une très belle expérience vraiment. هذا العام عرفت القيمة تاع الاستاذ وعرفت القيمة تاع التعليم، وليت نقرا avec la patience d'étudier, d'écriture, avec les copains, les copines, avec la chaleur, avec la هذا العام اللي فوت فيه الباك c'est vraiment اسوء عام قريته في حياتي. Déjà parce que c'est pour la première fois في حياتي حسيت روحي حمار، خاطر كنت نقرا في الدار، كنت نحل تمارين وكنت ندير des exercices وكنت ندير des efforts، بصح كي كانوا يعطوني الورقة تاع الاختبار ولا تاع ال devoir لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشفه، يا ربي بنا والطف وسلك هذا الحاصلين. ثاني c'est parce que هذا العام c'est pour la première fois, c'est pour la dernière fois تمنيت نموت. خصني psychologue، parce que كي تموت قبل الباك c'est vrai que تموت، بصح تموت هاني parce que ما غاديش تفوت الباك. مت ما غاديش تفوت الباك. Holla, holla, holla. Holla, we them boys. Holla, we them boys. C'est pas وثاني على جال la pression تاع الشهر الثالث، parce que كي يكون عندك الباك العام complet تريفيزي 10% من المواد، وفي الشهر الثالث تريفيزي 90%. كانت هايلة تكمل كيما هاك، سيبتيني عمري انا فياك، نديرك حامي ما نخرج معاك. و surtout ال maths، هذا العام تعذبت مع ال maths، كي نقول لكم تعذبت مع ال maths صافي دير تعذبت مع ال maths. Et c'est pour ça الحاجة الأولى اللي فهمتها في ال maths حسيت روحي génie. ln واحد هي zéro. و ln zéro هي moins l'infini. Don't believe me, just watch. و enfin جات السيمانة تاع الباك. ما نكذبوش على رواحنا، bac l'an 2015 جا ساهل à part ال maths. كي عطاوني sujet تاع ال maths ديبريميت. C'est bon خسرت الباك، سبحان الله والله لكن عندي l'espoir باش نديه، donc غادي نولي نبيع الزطله، الزطله فيها l'avenir في الجزائر. C'est bon وصلنا لاخر تاع الفيديو، اذا عجبتك بارطاجيها ودير j'aime في la page فيسبوك. Donc pas comme ça فاتي. نهار تخرجوا ال résultats تاع الباك، اذا ربحتها نقول لكم في les commentaires باللي ربحتها ونقول لكم شحال ديت، واذا خسرت حسن بولا zéro ونجاجي. قبل ما ننسى كليكو هنا parce que c'est la chaîne تاع la première شيره دير les podcasts في الجزائر، ça fait tellement plaisir. En plus de ça elle est très mignonne.